هلو حبايبي، شلونكم؟ انا اليوم رايحة على clinic هنا، بس للأسف ما صورت لكم المساج اللي سويته لوجهي. بنفس الوقت اشتريت هدية لصديقتي. هلو حبايب، شلونكم؟ اني هسه رايحة لبيت زوجي السابق. بنتي هي هناك عنده هذا الاسبوع، واليوم هو 24 ديسمبر، يعني ال Christmas Day. فهم عزموني لانه نحن بعدنا قريبين من بعض، يعني عائلته واني كلش يعني علاقتنا زينه، حتى مع انه يعني صار الطلاق وهيج. فهذا الشيء كلش احبه، لانه حتى لو صار يعني الحياه الزوجيه مالتنا ما مشت، انا كلش يعني مرتاحه انه علاقتي ويا اهل بنتي كلش زينين، لانه هذا الشيء يعني ينطيها راحة بال، يعني انه نحن نقدر بعد نحكي ويا سوا، نقدر نحتفل بالاشياء سوا. فراح اخذكم وياي حتى تشوفون شلون هم يحتفلون. هنا اكو بطاطا مقلية ويا سكر، وبطاطا مغلية، وسوين لحم بط. Ja. Yeah. Same procedure as last year, James. Jeg har fundet noget andet noget. وهسه اجا وقت فتح الهدايا. بنيتي كلش تحب، لانه هي اصغر وحده بالعائله، فهي اللي توزع الهدايا. بس اول شيء اكلنا شويه حلويات هنا، وهذه الحلويات هم كانوا مسويها بالبيت. فهسه بنوتي دا تشوف الهدايا، واكو هواي هدايا تحت الشجره هالسنه. بعد شويه راح توزع الهدايا، يعني شويه حكيت من وقت. وهنا هي انطتني هدية مالتي، وأنا كلش فرحت لأنه هاي الهدية هي اللي اختارتها. وأحلى شي بالموضوع هي كانت كلش فخورة أنه اختارت لي الهدية، وأنا كلش كنت متفاجئة لأنه أنا جيت يعني ضيف آخر لحظة، فما عرفت أنه أصلا أكو لي هدايا، فكلش فرحت. وهذا الشيء يعني لي هواية أنه بنيتي هي اللي اختارت لي هديتي، اللي هي كانوا تراتشي كلش حلوين، فكلش كلش فرحت. وهذه ذكريات راح تظل وياي طول العمر. هذا ال vlog ب50 موضوع. يعني هسه رجعت لبيت صديقتي وين ما أني هسه ساكنة، وطبخت طبخة كلش طيبة اللي هي خضروات ويا لحم ومع الرز، كلش طيبة طلع طعمها. هسه راح اشوفكم بعد شوية شلون طبختها. اول شي قليت كل الخضروات، وبعدين ضفت لها كمية زينة من البهارات، وكل هاي الفيديوهات كلها يعني فايتة ببعضها دا اشوف. يعني اعذروني انه انا بعدني جديدة على اليوتيوب، فيديوهاتي مو كلش يعني انا مو هواي شاطرة لي هسه، بس اتمنى انه لما المتابعين يصيرون اكثر انه الجودة هم يعني شوية اتعلم اكثر. فاتمنى انكم تدعموني وتدعموا قناتي حتى اتعلم هذا الروتين مال اخذ يعني كل ما تصير شغلة مو زينة بحياتي اروح اسوي يا حلق اذن جديد يا اسوي تاتو، فهالمرة اختاريت الاثنين. اليوم راح اسوي تاتو كلش حلو كان بنفسي اسوي من زمان، وباكر رايحة اسوي تراشي جديدة، يعني شو اسمها دخل جديد باذني، ف دائما هيك يعني. وهسه اني مرتاحة، هسه دا اشوف فيلم كلش حلو. اتمنى انه عجبكم ال vlog.